بيبدأ الفيلم بالمخابرات البريطانية اللي بيكونوا بيدوروا على أي عامل سري علشان يكلفوه بمهمة، فبيقرروا إنهم يعينوا واحد كده على الله حكايته اسمه جوني إنجليش، وبنروح لجوني واللي بيكون بيتدرب فنون قتالية، والكاهن بيقعد معاه وبيقول له يا ابن المخابرات عاوزاك علشان مهمة سرية، وجوني ما بيبقاش مصدق، والكاهن بيقول له بس قبل ما تمشي في شوية تمارين كده محتاج تعملهم، وبيوريه تمرينة ما يقدرش العقل الباطل يستحملها، والكاهن بيقول له يلا دارك، وجوني بيقول له أنت بتتكلم مين؟ والكاهن بيقوم رابط له حجرة كده في وسطه، وجوني بيروح يتعارك مع واحد وبيفضل الشخص ده يعمل له حركات بلهوانية، وجوني بيقول له يا ناقصاك وبيقوم مديله خبطه بدار المقشه بيفقده الوعي، وجوني بيروح المخابرات وبيقابل بيجاسوس واللي بتكون عاملها معاهم في ام بي 7 اللي هي يعني المخابرات البريطانيه، وبتقول له الناس ما بتبطلش حكي على اخر مهمه ليك اللي هو فشل فيها يعني، وجوني اول ما بيسمع سيره المهمه دي يعني بتبدا ترعش، وبيروح يقفل الشباك وبيوقع القطه، وبيجاسوس بتقول له ما شفتش القطه، وجوني بيعمل نفسه بيلاعب القطه بيقول لها ايش انت حلوه، وبتخش واحده عليهم وبتقول لهم مين الحيوان اللي وقع القطه، وجوني بيتوه الموضوع وبيتعرف عليها وبتقول له انها اسمها كيت وبتقدر تعرف اي شخص من شكله، وجوني بيقول لها طب قولي لي كده شايفاني ايه، وبتقول له شخص ذكي، وجوني بيقول لها شكلك ما بتفهميش، وبيجي جوني عشان يقعد بيقوم قاعد على بالونه بيقوم واقع، وبيجاسوس بتفهمه مهمته بتقول له ان في عصابه عاوزه تقتل رئيس المخابرات الصيني، ومهمته انه يروح يقابل جاسوس معاهم في الصين اسمه فيشر، وانه يعرف معلومات عن العصابه دي لانه كان شغال معاهم، وجوني بيروح يقابل عميل معاه في الشغل اسمه سايمون، وسايمون بيقول له يخرب بيتك يالا ده انا اخر مره شفتك كانت في اخر مهمه ليك، وجوني اول ما بيسمع سيره المهمه عينيه بترعش، وسايمون بيروح يعرف جوني على باتش، وجوني بيقول له والنبي ما انت قايم، وباتش بيطلع في الاخر مشلول، وجوني بيقول له والله ما كنت اعرف، وبيسلم عليه وبتطلع ايديه اليمين مقطوعه، وجوني بيقول شكله يوم حلو من اوله، وباتش بيدي لجوني جهاز تتبع وكاميرا بيطلع منها رصاص، وبيجاسوس بتيجي وبتقول لجوني جهز نفسك انك هتمشي بالليل، وعلشان نتاكد انك ماشي على المهمه صح هتاخد معاك المساعد بتاعك تاكر، وجوني بيقول لها تمام علشان الاقي حد يشيل الشنط بتاعتي، وبيسافروا الصين وبيروحوا البار علشان يدوروا على شخص لابس نضاره لان دوت اللي يعرفهم على مكان فيشر، وبنلاحظ ان في ست عجوزه بتراقبهم، بيبداوا يدوروا على الشخص اللي لابس نضاره، وتاكر بيقول لجوني الراجل ابو نضاره انك اهو، وجوني بيبص على راجل تاني وبيروح يقعد معاه وبيفضل يغمز له، والراجل يعني بيخاف، والراجل اللي يعرفه على مكان فيشر بيقعد جنبه وبيديله اي اشاره علشان يعرف ان هو، وبيقول له امك تعبانه، وجوني بيقول له انت هطل انا امي اصلا ميته، وبيقوم واحد من العصام موته، بس الراجل بيبقى كاتب له العنوان في عمله وحاططها في ايده، وجوني بيروح العنوان وبيقعد مع فيشر، وفيشر بيقول لجوني ان العصابه دي اسمها فورتكس وانهم عصابه مش سهله، وبنلاقي ست العجوزه جايه تقتل فيشر، وفيشر بيقول لجوني انهم عندهم سلاح سري ولازم يجمعوا 3 مفاتيح علشان يفتحوه، وانا معايا مفتاح من المفاتيح دي، وجوني بيتريق عليه، وفيشر بيقول له على فكره فورتكس دمت كانوا موجودين في اخر مهمه ليك، وعين جوني بتبدا ترعش، فبتقوم الست العجوزه مطلعه المسدس وموتها فيشر، وجوني بيروح يدور على اللي قتله وبيلاقي الست العجوزه بتنظف، وبيقول لها مش دلوقتي يا حاجه لان في حساب تقتل الناس وانت مش قد الكلام ده، وجوني بيوطي عشان يقفل الباب وبيشوف الرصاصه اللي فيشر اتقتل بيها موجوده في مكنه التنظيف بتاعه الست، وبتقوم مرشه في عينها ميه وبتهرب، وجوني بيشوف شخص من العصابه وهو بياخد المفتاح من فيشر، وجوني بيجري وراه بيطلع فوق السطوح، وبيفضل الحرامي ينط من فوق الباب وبيعمل حركات سبايدر مان، وجوني بيقول لا حول ولا قوه الا بالله وبيفتح الباب ويعدي، وبيقوم الحرامي نط من سطح لسطح انما ايه ولا تقول لي جاكي شان، وبيبص لجوني بيقول له انسى، وجوني بيقوم راكب نقله الاسمنت وبيروح له السطح التاني، وتكر بيبقى شايفه وبيقول يخرب بيت ذكائه، وجوني بيقوم زنقه وبيقول له اقف يا كلب، ويقوم الحرامي رامي المفتاح واخده تاني ونازل من على الخشب، وجوني بيقول مش هنخلص النهارده ولا ايه، وبيروح يطلب الاسانسير، والحرامي بينزل وبيلاقي جوني في وشه، وبيروح يركب مركب وجوني بيعمل شبهه وبيركب سفينه، وجوني بيقوم مطلع الكاميرا ومنشن على المركب وبيطلع منها رصاصه بتغرق المركب، والحرامي بيطلع من البحر وبيقابل جوني في وشه، بس اصحاب الحرامي بييجوا وبيحاصروا جوني، وجوني بيقدر انه يخليه يضرب صحابه كلهم، والحرامي بيوقع جوني ولسه هيموته، تكر بيمسك العصايه وبيقول له تعالى لي، وبيقوم الحرامي مديله خبطه بيناموا على الارض، وجوني بيقوم والحرامي بيفضل يعمل حركات بالهوانيه، وجوني بيقول له انا اكسك انت كمان، وبيقوم ضارب الخشبه وبتيجي تحت الحرامي وبتضيع له حياته، وجوني بياخد منه المفتاح وبيركب الطياره علشان يرجع، والمضيف بيقول له ممكن الشنطه، وجوني بيديها له، وجوني بيرجع وبيقول لهم خلاص خلصنا من عصابه فورتكس، وبيقول لهم طالما معانا المفتاح ده يبقى خلاص، وبيجاسوس بتقول له فين المفتاح، وجوني بيقول لها في الشنطه، وبيبص ما بيلاقيش حاجه، وبنروح الصين والرئيس بياخد المفتاح وبيطلب منهم يموتوا جوني، وبنعرف ان المضيف اللي كان في الطياره من عصابه فورتكس، وبيسيبوا جوني وبيطلعوا بره، جوني بيسمع صوت مكنه التنظيف بتاعه الست العجوزه، وبيقول لها تعالي يا بنت الكلب، وبيقوم ماسكها وبيقول لبيجاسوس هي دي الست اللي قتلت فيشر، وبيجاسوس بتقول له سيب امي يا باغي، وجوني بيقول لهم هعمل شاي بنسكافيه حد عاوز، وجوني بيروح المطبخ يتاسف لها بس بتطلع الست العجوزه وبتحاول تقتله، بس جوني بيتفادى الخبطات وبتهرب منه، وجوني بيجري وراه وبيشوفها وبيقول لها تعالي له، وبينط فوقها وبيفضل يديها بالبوكاميات، وبتطلع في الاخر ام بيجاسوس تاني، وبيقعد زي الغلبان لوحده، وبتيجي كيت وبتقول له تعالى معايا، وبتوديه المختبر بتاعها، وبتقول له الاله دي هترجعك لاخر مهمه ليك باستخدام التنويم المغناطيسي، وحاول تفتكر اي حاجه حصلت معاك في اليوم
اليوم ده وبيفتكر اللي حصل في مهمه موزمبيق اللي هي يعني اخر مهمه له، وبيبقى المسؤول انه يحمي رئيس موزمبيق. وفي واحده بتقول له مش هتيجي، وبيسيب الرئيس والدنيا كلها وبيروح يقعد معاه في حمام السباحه، وبيقوم واحد من العصابه قتل الرئيس. وجوني بيقول لها هما بدأوا الاحتفالات بدري ليه كده؟ وكيت بتقول له قبل حمام السباحه ما لاحظتش اي حاجه كده غريبه؟ وجوني بيقول لها انا لاحظت 3 من عصابه فورتكس. وكيت بتقول له هما مين؟ وجوني بيقول لها كان فيشر وارتن كانوا واقفين مع بعض. وجوني بيروح لارتن علشان يعرف اي حاجه عن العصابه دي. وجوني بيقول له ان هو راجل اعمال واسمه ارمز علشان يرضى يقول له معلومات عن العصابه. وبيروحوا يلعبوا جولف وبيجي الدور على جوني، ودكر بيقول له اتجوانتي. وجوني بيقول له ما انت علشان مبتدئ فما تعرفش حاجه عن الجولف. وبيفضل يهزها وبيقوم ضارب الكوره وضارب العصايه معاها. والست العجوزه بتيجي وبتصوب على ارتن بس بيوطي والحارس بتاعه بيموت. وارتن بعدها بياخد رصاصه. وجوني بيشوفها وبيركب الطياره وبياخد ارتن معاه. والست بتفضل تضرب عليهم نار بس تاكر بيقدر يهرب منها. وجوني بياخد منه المفتاح التاني. وارتن بيقول له ان رئيس عصابه فورتكس معاهم في الام بي 7 اللي هي يعني المخابرات البريطانيه، وبيقوم ميت. وتاكر بيقول لجوني ان في اجتماع في الام بي 7 النهارده. وجوني بيروح الاجتماع وبيقول هو رئيس الوزراء اتاخر كده ليه؟ والرئيس بيبقى قاعد جنبه وبيقول له انا الرئيس. وجوني بيقول له روح يا عم العب بعيد. وكلهم بيبقوا في حاله صمت. وجوني بيعرف ان ده الرئيس بجد وبيقول له والله ما كنت اعرف. فهم قاعدين بيتكلموا. جوني بيفضل يوطي ويرفع في الكرسي لحد ما سوسة الكرسي بتتكسر، فبيفضل الكرسي يترفع لوحده. وبيجاسوس بتقول له يا جوني ايه رايك في الكلام ده؟ وجوني بيقول لها فورتكس هما كانوا 3، 2 ماتوا وواحد لسه عايش ولازم ندور على التالت. وجوني بيروح يقعد مع سايمون وبيقول له ان هو معاه مفتاح من ال3 وان في جاسوس معاهم في المنظمه. وسايمون بيبقى هو الجاسوس وفاكر ان جوني عرف وكان لسه هيموته. وجوني بيقول له جرى البحث عليه. وبيقوم سايمون مخبي المسدس. وتاكر بيرن على جوني وبيقول له تعالى الحمام. وتاكر بيقول له ان سايمون هو رئيس العصابه بس جوني ما بيصدقوش. وسايمون بيخش الحمام عليهم. وتاكر بيثبته وبياخد منه المسدس وبيقول له انه اخترق الحساب بتاعه وشاف صوره له هو وارمز في موزمبيق. وسايمون بيقول له انه كان هناك لمنظمه سريه علشان اوقفهم. وتاكر بيقول له طب اسمها المنظمه. وسايمون بيبص على اسم شركه الحوض وبيقول له اسمها ارميتج. وجوني بياخد من تاكر المسدس وبيقول له روح يلا كسفتنا. وسايمون بيقول له جدع على جوني حد بقى المفتاح علشان عاوزينه. ما هو عارف بقى هو غبي. وجوني بيقوم مديله المفتاح وبيقوم مروح. وسايمون بيقول والله عيل لقطه وبيقدر انه يجمع ال3 مفاتيح. وبيرن على بيجاسوس وبيقول لها جوني انجلش هو الراجل الثالث. وجوني بيروح لباتش الكنيسه وبيقول له ولا وانت الراجل الثالث؟ وباتش بيقول له لا انت يا جوني الراجل الثالث. وجوني بيستغرب من كلامه. وبيطلع المخابرات البريطانيه محاصره جوني علشان يموتوه. وجوني بيحاول انه يهرب منهم بس بياخد طلقه في رجله وبيثبت باتش وبياخد منه الكرسي بتاعه وبيقدر انه يهرب منهم. وبيروح لكيت بيتها وبيقول لها والله العظيم ما انا الراجل الثالث وبيغمى عليه. وبنروح لسايمون اللي بيفتح شنطه بالمفتاح وبياخد علبه فيها محلول. وبيصحى جوني وكيت بتقول له ان الراجل اللي قتل رئيس الموزمبيق عمال يعمل حركات كده غريبه وانه مش عارف هو بيعمل ايه. وكيت بتكتشف ان السلاح بتاعهم هو عباره عن حاجه بتسيطر على العقل. وبيقعدوا ياكلوا مع بعض والجرس بتاع الباب بيرن. وبيطلع سايمون وجاي علشان يروح هو وكيت سويسرا علشان اجتماع رئيس الوزراء الصيني مع البريطاني. وسايمون بيقول لكيت ما شفتش لسه جوني؟ وكيت بتقول له لا. وبينزلوا يركبوا العربيه. وجوني بيفتكر وبيعرف ان سايمون هو الراجل التالت. وسايمون بيشوف جوني من الشباك بس ما بيكلمهوش. وجوني بيسمع صوت تنظيف وبتطلع الست العجوزه وجايه عشان تموته. وجوني بيحاول انه يهرب منها وبيهرب من المكان بتاع الزباله. وجوني بيروح للتكر وتكر بيفضل يعاتب جوني لانه كدبه واترفد من الشغل. وجوني بيتاسف له بيقول له ان سايمون في سويسرا ولازم نجيبه. وتكر بيوافق وبيركبوا العربيه وبيروحوا سويسرا. وجوني بيحاول انه يوصل للمقر وبيطلع جهاز الانذار على انه جهاز الصعود. وتكر بيقول له انت متاكد ان ده جهاز الصعود؟ وجوني بيقول له اسكت يلا انت ما بتفهمش حاجه. وبيشغل الجهاز وبيطلع صوت والحراس بياخدوا بالهم. وجوني بيحاول انه يوقفه وبيعمل حفره وبيحط الجهاز تحت وبيقعد عليها. والانذار بيقول سيتم الانفجار خلال 3 ثواني. وجوني بيقوم قايم من عليه وبيقوم الجهاز عمل انفجار في السماء والحراس بيتجهوا ناحيه الانفجار. وتكر بيقول لجوني انا عندي فكره انا هضربك واعمل نفسك مت بضربه المسدس. وجوني بيقول له انتهى بلياله وبيقوم تكر ضربه قبل ما الحراس يجوا. وبيقوم حاطين جوني في شنطه وبيودوه المقر. وبنروح لسايمون اللي بيحط البيجاسوس المحلول في العصير علشان يقدر يسيطر على عقلها ويخليها تموت رئيس المخابرات الصيني. وجوني وتكر بيروح المقر بس في واحد بيقابلهم وبيقول لتكر وني بطاقتك. وبيقوم جوني ضربه وبيقوم جاري. وتكر بيضرب الباقي. وسايمون بيبقى مستني بيجاسوس تشرب العصير بس بيخش عليها جوني في اخر لحظه وبيقول لها ان سايمون هو الراجل الثالث وانه هيديكي حاجه تخليكي تعملي اي حاجه هو عاوزها. وجوني بيقول له سايمون يا ترى هتطلع المحلول فين؟ وبيقوم شارب العصير كله. وسايمون بيستغرب من كميه غباء. وبيفضل جوني يعمل حركات غريبه وبيجاسوس بتعرف كل حاجه وبتقول له انت كده بتخون وطنك. وسايمون بيقول لجوني خليها تسكت. وجوني بيقوم ضاربها. وسايمون بيروح يقول لكيت جوني رجع الفريق تاني وانه هياخد مكان بيجاسوس. وجوني بيروح يقعد الاجتماع بتاع
بتاع رئيس الوزراء الصيني مع رئيس الوزراء البريطاني، وسايمون بيقول لجوني روح لمكان الميه وطلع اللي في جيبك، وجوني بيحط ايديه في جيبه وبيطلع صباع روش، وسايمون بيفتكر ان المهمه دي كانت لبيجاسوس، وسايمون بيقول له خلاص ارجع، بس على ما اظن كده جوني سمعها تمام وحط الروج، وسايمون بيقول له شد الروج وهتلاقي قلم معاك سلاح واقتل الوزير الصيني، وجوني بيلف ولسه قاتل الوزير الصيني بيفتكر كلام الكاهن اللي كان بيقول له لازما يبني عقلك يسيطر على جسمك، وجوني بيحاول يقاوم بس على ما اظن كده ايدي اليمين لها وجهه نظر تانية وبتحاول تاخد السلاح، وتاكر بيحاول انه يوقف جوني بس بيتلخبط وبيشغل اغاني وجوني بيبدا يرقص، وسايمون بيقول له جوني في الميكروفون انا سايمون وبامرك انك تقتل رئيس الوزراء الصيني، بس تاكر بيقدر انه يعلي صوت الميكروفون وكلهم بيسمعوا صوت سايمون، ولسه جوني هيموت الوزير بيحول ايديه وبيضرب ناحيه سايمون وبيفقد الوعي، وسايمون بيلاقي نفسه اتفضح وبيقوم هارب، والدكاتره بيقدروا ان هم يصحوا جوني، وجوني بيعرف ان سايمون هرب وبيروح علشان يجيبه، وجوني بيركب مع سايمون التلفريك في اخر لحظه وبيبداوا ضرب في بعض، وجوني بيمسك في الاحبال وبيعمل حته كده اكشن وبيجي علشان يفك نفسه بيلاقي الحبل شبك في ايده ومش راضي يطلع، وبيقوم سايمون مستغل الفرصه وبيقول له تعالى بقى وبيفتح رجله وبيضربه تحت الحزام، وجوني ولا بيحس باي حاجه لانه كان بيتمرن على الحته دي عند الكاهن، وسايمون بيشوف المسدس وبيروح ياخده، وجوني بيفك الحبل وبيلاقيه موطي وبيقول له تعالى لي بقى وبيقوم مقنص ومديله في المقص، وسايمون يعني شاف شريط حياته في اللحظه دي، وجوني بيمسك المسدس وبيقول له خلاص اللعبه انتهت، وبينسى انه راكب التريفليك وبيفضل يرجع لحد ما بيقوم واقع ونازل على التلج، وسايمون بيوقف التريفليك وبيقول اللعبه انتهت ها وبيفضل يضرب عليه نار، وجوني بيطلع شمسيه وبتطلع منها صاروخ وبتفجر سايمون بالتريفليك، وبكده جوني يكون تم كل المهمات بنجاح، ومن كتر فرحته بيقوم نايم على التلج، وبيجي اليوم التاني علشان ملكه بريطانيا تهنئ جوني، فبتمسك السلاح ولسه هتموته جوني بيكتشف انها الست العجوزه اللي عايزه تموته، وست العجوزه بتقدر انها تهرب منه، وجوني بيطلع يدور عليها وبيشوفها من ظهرها وبيقول لها تعالي لي بقى وبيقوم ناطط فوقها، وبيروح لبيجاسوس وبيقول لها الست العجوزه هي، والست بتفضل تصوت وجوني بيقول لها اسكتي بقى يا بنت الكلب، والحرس بيخشوا وبيبقوا ماسكين الست العجوزه، وجوني بيقوم قايل اسيب بقى ردك في التعليقات. وبس كده، لو عجبك الفيديو ما تبخلش عنها باللايك والاشتراك، ولو بتحب الافلام الاجنبيه او المصريه او حتى الكرتون يبقى ده مكانك، دوس اشتراك واحجز مكانك لان لسه في ملخصات اقوى من كده. وسلام.